سلام شيرات خوتي وخواتاتي، j'espère تكونوا كاع غاية وصحتكم كاع بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله الشيرات جيت ندير معاكم جناح تاع الدجاج، ولا كاين اللي يقولهم جوانح، كل واحد وكيفاش يقولهم. درتهم في الكوشة جاو بنان الشيرات بالبزاف، والحق زعما c'est la vérité، c'est la première fois نديرهم و vraiment عجبوني، غادي نولي كل خطره نديرهم parce que عجبوني الشيرات. ان شاء الله تجربوهم بهاد الطريقة ويعجبوكم. نبداو بسم الله. هنا في ال hachoir تاعي ولا نتوما ديروا mixeur ولا كاش عفسه، l'essentiel غادي نطحنوا هاد المكونات. هنا الشيرات درت حبه بصل متوسطه، نتوما ديروا كيما نقولوا شتو شحال درت كمية تاع الجناح. درت بصله متوسطه، نتوما الا درتو كمية صغيرة كيما نقولوا ما تكثروش البصل، ديروا غير نص حبه تاع بصله. قطعتها هنايا في ال hachoir تاعي. من بعد بديت ندير في التوابل، درت هنايا مغرف، نص مغرف ولا ربع تاع فلفله حمراء حارة، ومن بعد درت شوية تاع حرور كيما كنتم تشوفوها قدامكم. من بعد درت كمية تاع الكركم. voilà نديرو بهاد التتبيله تعطينا بنه شابه في الجناح تاعنا. درت هنايا سكنجبير اللي هو زنجبيل، هنا درت كمية مليحة مغرف معمره صغيرة، والثوم. نتوما تبغوا هنا تبغوا ديروا في صوص تاع ثوم ديروا، انا كان عندي بو الاخر ثوم مجفف درته هنايا تاني، درت كمية مليحة. من بعد شوفوا هنايا انا درت شوية تاع راس الحانوت. نتوما الا عندكم كيري تاع الدجاج، je préfère ديري كيري تاع الدجاج خير من راس الحانوت. انا كان كملي درت في بلاصته شوية تاع راس الحانوت. هنا درت كمية تاع الملح باش نملح الجناح تاعنا. من بعد درت مغرف كبيرة عفوا تاع طوماطيس، طوماط هنا زدت شوية parce que كيما راكم تعرفوا ما راهيش تجي concentrée. voilà ودرت مغرف صغيرة تاع la moutarde تكون معمره غاية. من بعد درت هنا كاس تاع لاتاي عمرته ماشي كاع معمر، شوية تاع الزيت bien sûr. وهنا اختياري تبغوا تعطروها بالزعتر ولا زعيتره، تبقى عندكم الشيرات. من بعد هنا درت نص عصره تاع حبه تاع ليم، درت كمية مليحة. الا اللي ما عندهش الليم دير مغرف كبيرة تاع الخل. وهنا درت مغرف صغيرة تاع السكر باش تقلع عليه هذيك القروصيه وتعطينا الحلاوة. كاين اللي تبغي تنجمي لا مع كيما نقول لا ما بغيتي ديري السكر ديري حسل، مغرف كبيرة تاع حسل. هنايا درت لك المغرف هذاك، عفوا داك الكاس اللي عبرت به الزيت درت به الماء باش كيما نقولوا نجم ما نطحنش غير هكا في النواشف. هنا اشيتهم ودرتهم في زلافه. من بعد جبت الكمية تاع الجناح اللي كنت نقيته ودرت له شوية تاع الخل ولا شوية تاع الليم، نقيته très très bien وغسلتهم مليح، درتهم في كاس قطرو. من بعد شوفوا هنا هاد العفسة تبغوا ديروها الصباح كيما نقولوا قد ما يقعدوا في هاد la marinade يطلقوا بنا شابه. انا الحق زعما تاع ربي درتهم تمتم وطيبتهم تمتم. هنا بديت هكا نغطس فيهم، قد ما يرفدوا لي كمية مليحة تاع هذيك la sauce اللي خدمتها، ونستفهم وندخلهم في ال four يطيبوا من تحت ومن الفوق. كي نشوفوهم طابوا وتحمروا لنا، وهذيك bien sûr هذيك البقايا نديروها من الفوق، نديروهم يطيبوا لنا من تحت ومن الفوق قد ما يتحمروا. alors كل وحده وكشتها على نديروهم على 180 درجه ولا 160، كل وحده كوشتها وتعرف كيفاش تطيبهم. voilà هنا بعد ما طابوا لي، شوفوا كي طابوا بنان déjà كي يكونوا يطيبوا الشيرات يطلقوا واحد الريحة ما شاء الله. هنا كنت درت لهم فريز، قدمتهم بالبطاطا مقلية، جاو بنان يذوبوا متامنوا الشيرات. ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم وتهلاو في رواحكم.